هاد les donuts درتهم على 5 تاع الصباح، وفي اخر الفيديو نقول لكم علاش. تبعوا معايا. في كاسرونه حطوا كاس حليب وزيدوا 30 غرام تاع مارغرين، خلوهم يذوبوا، حطوهم في un autre récipient، خلوهم يدفاو. ديروا la vanille، زيدوا زوج حبات بيض ومغرفه كبيرة تاع خميره، خلطوا le mélange bien، زيدوا كاس تاع la farine ومغرفه صغيرة تاع خميره نواره، هذا هو السر. زيدوا زوج كيسان تاع فرينه، زوج كيسان ونص، وشوية ملح. اعجنوهم بيديكم ولا بال pétrin pendant 4 minutes، خلوهم يرتاحوا ساعة كامله. Directement au plan de travail، étalez وهم شوية خشان، ما تيطاليوش la pâte رقيقه. من بعد خلوهم يزيدوا يرتاحوا 20 minutes. Directement للزيت، الزيت تكون سخونة كيما راكم تشوفوا. ارموا عليها الزيت، ارموا عليها الزيت حتى وين تتنفخ الحبه. اقلبوها و خلوهم يتحمروا، وكي يبردوا les donuts glacez وهم باش حبيتو. رحت عند وليد اختي وعطيت له ياكل، وشوفوا واش قال لي مع الاخر. كما يقول الدين.